انا ما عمري في حياتي ما تشكيت في شي واحد ولا دعيت شي واحد ولا كناخذ الحق بيدي. ولكن ما خوتي ما قدرتش، مشيت عند شفت داكشي هذاك صيفطتهم الاهل ديالها، صيفطتهم داكشي هذاك صيفطتهم الاهل ديالها. مشيت عند رجال الامن وعملت شكاية للوكيل الملك، والله يجازاه بخير. ساعة الوكيل الملك عطاني الحق ديالي، الله يكثر خيره، وصيفطني عند البوليس رجال الامن ديال مدينة ازايدا، تصنتوا لي وسمعوني وتاسفوا لي وستدعوها. جات بدات كتبكي وترغب وتزاوج، ولادي كيطيحوا لي بين رجلي، والناس فوق عند الجامع جاو كيرغبوا وكيزاوقوا كذا شي وهذا. وحشمت واخا دقه في قلبي حرقاني، حشمت علاش؟ على ديك العواول باش ما يقولش بابا انا دانا يما انا الحبس، يعني تحملت المسؤولية في قلبي كيحرقني، نضرب القرطاس وما تبردليش وما تبرد لي، وهاد الدقة ما بغاتش تبرد لي. اصدق سمحت لها عملت التنازل. يا اخوتي يا انا سمحت لها، انا كنقولها امام العالمين، سمحت لها وقلت ان الله غفور رحيم وشديد العقاب. وعاودنا لمدينة طنجه كنفتشوا على الكرا، كتمشي للديور كتقول خصني الدار مفرشه 500,000 فرانك 600,000 فرانك. انا معلم ديال النيبيرات واللابادورات ما ماشي يجيب 600,000. المشكلة في الارض تحملت 500,000 فرانك في الشهر ماشي مشكلة، ولكن اما الناس كيقول لك شهر ديال الفندق وشهر ديال الكرا والسمسار خصو قدا وقدا، ما قدرتي. وانا عندي في الجيم ديالي 400,000 فرانك اخوتي، ليه ماشي الردة. رجعنا لازايدا وقلت لها اش نعملوا هذا، بقات هي بحال اللي كتهرب بحال هذا، ما خصهاش، خصها تبقى في ازايدا. صدقنا اخوتي، جينا بيتين، اقسم بالله الذي لا تقول واحد الهضرة ما قلتش حتى البوليس باش يقولها للمواطنين. جينا من مدينة طنجه الفزكين، دخلتها كتسرعد، زورت لي عليها رجلها، غسلتها بالماء طايب وغطيتها ومشيت جبت بزاف الحريره سخونة باش زعما نكمل ديك البرودة وكذا شي وهذا. وهذاك ما شافت لا خير ولا يدك ولا يخليك. ناضت اخوتي يوم الجمعة كذلك، ومثال يوم الجمعة جبرتها في الطواليت، جبرتها في الطواليت اخوتي، كتهضر مع العشيق ديالها، كتقول له الصبر هذه هي انا كنبغيك. مور التنازل اخوتي، مور التنازل انا ما كنصلحش، انا طيحت الشعب كلمة الرجال، قيمة الرجال كنت طيحت فيها على ولادي، ما قدرتش، غلبوني. كنت كنتمنى الارض تفتح ندخل فيها اخوتي، بديت كنخمم من الكورده، اقسم بالله بديت كنخمم من الكورده.